أهلا بيكم في حلقة جديدة من برنامج أمسية معمارية. في الحلقة دي هنتكلم عن الدليل الشامل لتصميم المتاحف، وهنعرف مع بعض إيه هي أهم المعايير والاشتراطات التصميمية اللي براعيها كمصمم وأنا بصمم فراغ فراغ من مكونات المتحف. تابعونا على مدار الحلقة. أول حاجة هنتكلم عليها في الحلقة هي أنواع المتاحف. مع زيادة المعروضات واختلاف طرق العرض ابتدى يظهر مفهوم التخصص في المتاحف، فممكن نقسم المتاحف لأنواع مختلفة. أول نوع هنتكلم عليه هو المتاحف الفنية، والمتاحف الفنية بتبقى مخصصة أكتر لعرض اللوحات الفنية أو الأعمال اليدوية زي النحت والزخرفة، أو متخصصة في الحرف اليدوية. ودي أشهر أمثلة ليها متحف اللوفر في باريس أو متحف اللوفر العربي في أبو ظبي. النوع التاني من المتاحف هو المتاحف التراثية والتاريخية، وده اللي بيتعرض فيه أدوات ومعروضات كانت في عصر من العصور القديمة، زي المتحف القومي للحضارة في مصر، أو زي المتحف المصري الكبير اللي هيتم افتتاحه آخر السنة. النوع الثالث من المتاحف هو متاحف العلوم، والنوع ده من المتاحف بيبقى متخصص أكتر، زي المتاحف المتخصصة في الحياة البيئية، زي أكاديمية العلوم في أمريكا، بتعرض كائنات حية وأسماك ونباتات، أو متخصصة في علوم تانية زي علوم الفضاء. النوع اللي بعد كده هو المتاحف البيئية، والنوع ده من المتاحف بيعرض ذاكرة خاصة بالمكان، زي منطقة معينة ممكن أعمل متحف يسرد التاريخ بتاع المنطقة ديت، أو يبقى قائم على بقايا المدينة دي، وممكن يتعرض فيه عناصر من الطبيعة أو عناصر من البيئة زي الخشب والمعادن. النوع اللي بعد كده من المتاحف هو المتاحف التعليمية، وده بيبقى مجموعة من القاعات، ممكن تبقى قاعة خاصة بالتراث، قاعة خاصة بالآثار زي متحف مدام توسو في بريطانيا. وفي نوع تاني من المتاحف هو المتاحف القومية، وده بيبقى متخصص أكتر في إظهار تراث البلد دي. عشان كده بنلاقي المصمم بيهتم أكتر بمفهوم السكيل التذكاري، وبيهتم أكتر إن المتحف يبقى لاند مارك للمدينة، زي متحف الراحلة زي حديد حيدر عليف. مهم جدا بعد ما عرفت اشهر انواع المتاحف اختار الموقع اللي يقدر يناسب لي نوع المتحف اللي انا هصممه، ولازم الموقع اللي انا بختاره يبقى يسمح بالامتداد المستقبلي، ولازم اقدر اصمم فيه مواقف سيارات تستوعب الزائرين اللي هيجوا المتحف ده، ولازم ادرس المداخل والمخارج وعناصر اللاندسكيب زي المسطحات الخضراء والمسطحات المائية، ولازم ابقى عارف جمهور المتحف ده وطبيعة المعروضات اللي هيتم عرضها في المتحف. عشان كده وانا بصمم المتحف لازم اركز على 3 عناصر اساسية: الزائرين والمعروضات والعاملين اللي هيشتغلوا في المتحف ده. عشان كده ممكن اقسم المتحف ل3 زون. اول زون هتبقى مخصصة للزائرين، ودي لازم اوفر ليهم منطقة من الخدمات الخاصة بيهم، زي المدخل الرئيسي، منطقة الاستقبال ومنطقة التجمع وأماكن الاستعلامات. أو الزون التاني المكان المخصص للعرض فقط، ودي المنطقة اللي بيبقى فيها المخازن ومعامل الترميم وورش الإعداد. والزون التالت هو المكان الخاص بالعاملين اللي هيبقى فيه الجزء الإداري بتاع المتحف. أو بيظهر مصطلحات تانية في تقسيم عناصر المتحف، زي مفهوم المنطقة العامة اللي هي هتبقى خاصة بالزائرين وخدماتهم، أو المنطقة الشبه عامة اللي هتبقى خاصة بالزائرين المتخصصين أو الباحثين زي منطقة الندوات والمكتبة. أو المنطقة الثالثة اللي هي هتبقى المنطقة الخاصة اللي هتبقى خاصة بالعاملين ومش هيسمح بتواجد فيها الزائرين العاديين زي الإدارة والترميم. ولو اتكلمنا بالتفصيل على عناصر المتحف فلازم أدرس كويس المداخل والمخارج، وممكن المتحف يحتوي على أكتر من مدخل بحد أدنى مدخلين، واحد هيبقى مخصص للجمهور والتاني هيبقى مخصص للخدمة. ولازم أدرس المخارج وعلى الأقل أوفر مخرج هروب. بعد ما بصمم المدخل لازم أدرس صالة الاستقبال عشان تقدر تستوعب العدد اللي هيجي يزور المتحف وما يحصلش تكدس. وصالة الاستقبال هيبقى فيها غرفة التذاكر وغرفة الاستعلامات. الحاجة المهمة اللي المفروض أركز عليها بعد ما عملت المداخل والمخارج هي مسارات الحركة بتاعت الزائرين داخل المتحف. فلازم أدرس مسار الزوار وأدرس الأماكن بتاعة التوقف اللحظي عشان ما يحصلش تباطؤ في الحركة. وممكن ألخص محاور الحركة في محاور رئيسية ومحاور فرعية. وعشان أقدر أتحكم في حركة الزائرين عندي أكتر من نمط ممكن أتبعه وأنا بصمم المسقط الأفقي للمتحف.
فهنلاقي اشهر الانماط دي هي التصميم المركزي، والتصميم ده بيعتمد على وجود فراغ في النص بيبدأ يوزعني على بقية قاعات المتحف، وده بتبقى الحركة فيه حرة، وممكن الفراغ المركزي ده يبقى فيه عروض مؤقتة. النوع التاني من الأنماط أو النوع التاني من التصميمات هو التصميم الخطي، وده بيعتمد على مدخل ومخرج، وببدأ أحط القاعات بتاعة العرض عشان يبدأ الزائر ينتقل من قاعة للتانية، يبقى دخل من مدخل ويخرج من مخرج في نهاية القاعات دي. أو النوع التاني من التصميم هو التصميم الحلقي، وده الزائر بيبدأ ينتقل من قاعة للتانية لغاية ما يوصل للنقطة اللي ابتدى بيها المسار بتاعه داخل المتحف. أو في نوع تاني من التصميم هو النوع المركب اللي ممكن يستخدم أكتر من نمط، زي التصميم الخطي والتصميم المركزي. أو النوع اللي بعد كده هو التصميم الشبكي اللي هو بيعتمد على وجود أكتر من فراغ مركزي. الجزء التاني المهم وانا بصمم المتحف هو قاعات العرض. لازم وانا بصمم المسقط الافقي بتاع قاعات العرض اهتم بتحقيق الوظيفة في مساحات القاعات عشان تقدر تستوعب المعروضات، واهتم باختيار نظام انشائي يبقى مناسب عشان يديني حرية في مساحة الفراغ، ويديني مرونة ان انا ممكن اعيد تشكيل الفراغ ده وفقا لطبيعة المعروضات اللي عارضها جوه المتحف. ولازم كمان ادرس نوع قاعة العرض دي، هل قاعة العرض دي هتعرض معروضات تاريخية ولا هتعرض معروضات حديثة، فهتستخدم تقنيات حديثة زي تقنيات الفي ار او الاي ار اللي هي الواقع الافتراضي والواقع المعزز، فهتبقى محتاجة تجهيزات بغرف زي الكيف او الاف ال اي اكس، يعني محتاجة تجهيز خاص. ولا القاعة دي هتبقى قاعة عرض سينما فهي هتبقى مركزة أكتر على الوسائل البصرية والوسائل السمعية، ولا قاعة العرض دي هتبقى فيه منها جزء مفتوح في الهواء الطلق. وبعد ما درست النوع لازم كمان أدرس طبيعة العرض جوه القاعة، هل هي هتبقى قاعة كبيرة ومتقسمة ببارتيشن، ولا هتبقى مجموعة من القاعات بيفصل ما بينهم حوائط ثابتة اللي هو بيسموه التصميم العضوي. لغاية هنا حلقة النهاردة خلصت، استنونا في الحلقات الجاية عشان نكمل موسوعة تصميم المتاحف ونشوف أشهر مشاريع المتاحف حوالين العالم. شكرا للمتابعة.